السلام عليكم أصدقائي الطلبة. وصلنا لهذا الباراغراف اللي كيدوي على لي سانكسيون بار ديفو دانسكريبسيون في الريجستر دو كوميرس. يعني إلا ما تقيدتيش في الريجستر دو كوميرس ولا كان شي تغيير وما درتيش واحد ديكلاراسيون موديفيكاتيف كيكونوا واحد العقوبات. لو نون ريسبي par le commerçant des obligations afférentes à l'inscription، عدم احترام التاجر هذوك الإلزامية ديال التسجيل رون بارسيبل دو سانكسيون سيفيل اي سانكسيون بينال، كيولي معرض لعقوبات مدنية وعقوبات جنائية. فيما يخص العقوبات المدنية لي سانكسيون سيفيل، l'article 59 du code de commerce dispose que كتقول بأن هذاك la personne non immatriculée اللي ممقيدش ne peut se prévaloir à l'égard des tiers du statut de commerçant، ما يقدرش يطالب الأشخاص الآخرين بالحقوق ديالو في الإطار ديال هاد ستاتيو ديال التاجر. يعني ما يمكنش يطبق عليه هذاك ستاتيو ديال التجارة. en outre celui qui a omis de publier، هذاك اللي نسى ما دارش لا بوبليكاسيون، ما نشرش une information obligatoire، واحد المعلومة اللي هي إلزامية، ou qui a publié une fausse information، ولا هذاك اللي قام بالنشر ديال واحد المعلومة اللي غالطة، هو عارفها غالطة ودار الإعلان بها، est tenu de réparer le préjudice subi par les tiers conformément aux articles 77 et 78 du DOC. هذاك الإنسان اللي نسى ما بوبلياش شي حاجة إلزامية ولا بوبليا شي حاجة غالطة كيكون مجبر باش يجبر هذاك الضرر اللي تسبب فيه للناس الاخرين. هادشي كاين في المادة 77 و 78 من لو دوك ظاهر دي زوبليغاسيون اي كونطرا. هادي مبقيتش عاقل عليها. ومن بعد عندنا لي سانكسيون بينال، هما العقوبات الجنائية. Le défaut d'immatriculation donne lieu à une amende de 1000 à 5000 dirhams. إلا ما تقيدتيش كتكون معرض لواحد الدائرة اللي كتكون من 1000 حتى ل 5000 درهم. Après injonction administrative dit pourvoir dans le mois، من بعد ما كيديرولك واحد الأمر إداري قضائي اللي خاصك تنفذو في هذاك الشهر. et une seconde amende de même montant، وواحد الدائرة أخرى ولا واحد البروسي أخر حتى هو بنفس المونطون كيتراوح من ما بين 1000 حتى ل 5000 درهم. après injonction d'y satisfaire dans les 2 mois، من بعد واحد الأمر قضائي اللي توفي باش توفرو في جوج ديال الشهورات دير هذيك الحاجه اللي ما كنتيش دايره اللي هي l'immatriculation. s'il s'agit de l'ouverture d'une succursale، الا كان كيتعلق الامر بالافتتاح ديال واحد الفرع ولا واحد الوكاله ديال واحد ليطابليسمون situé en dehors du Maroc، واحد الشركه اللي هي كاينه برا على المغرب، le tribunal peut ordonner sa fermeture jusqu'à exécution de la formalité requise. المحكمة تقدر تصدر الأمر بالإغلاق حتى يطبق هاد البروسيدور ديال ليماتريكولاسيون، حتى يديروا لانسكريبسيون، ما كتكونش فيها هاد الدائرة هادي. نيشان كيديروا لا فيرميتور. لو كوميرسون كي دو موفيز فوا، هذاك التاجر اللي بسوء نية عن نية مسبقة فورني دي زانديكاسيون انكزاكت، كيعطي واحد المعلومات اللي هما غالطين وعن قصد ماشي بدون قصد،
en vue de l'immatriculation ou de l'inscription au registre de commerce باش يتقيد في الريجستر دو كوميرس ودار داكشي عن النية et puni d'un emprisonnement d'un mois à un an كيتم العقاب ديالو بالسجن من شهر حتى العام d'une amende de 1000 à 5000 درهم وواحد البروسي ديال من 20000 حتى ل5 المليون ou de l'une de ces deux peines seulement يا إما بجوجهم يا إما وحدة فيهم. Ces peines sont doublées en cas de récidive. هاد العقوبات هادو اللي دوينا عليهم كيدوبلاو إلا عاودتي هاد الحاجة جوج المرات. إلا كنتي تاني مرة كديرها حيت المرة الأولى كتكون ساهلة القضية، أما ملي كتعاود ديرها هاديك شكل آخر كيخص هاديك العقوبة تولي مدوبلة. ومن بين لي زوبليغاسيون الالزاميات الحوايج اللي التاجر ملزم باش يديرهم لا توني ديال الكونطابيليتي. l'article 19 alinéa 1er du code de commerce dispose كيقول بأن le commerçant tient une comptabilité conformément aux dispositions de la loi numéro 9/88 بأن التاجر خاصو يدير واحد الكونطابيليتي تكون تابعة لهذوك الأحكام ديال هذا القانون 988 اللي متعلق بالالتزامات الحساباتية ديال التجار. À cet égard on va examiner غادي نديرو الدراسة ديال موضوع المحاسبة والوثائق ديالها والغاية ديالها. كنحبسو ان شاء الله الفيديو ديالنا في هاد النقطة هادي باش الفيديو ان شاء الله الجاي غادي ندويو على لا كونطابيليتي كلها ان شاء الله. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي سانكسيون هادو ديال لي ماتريكولاسيون او ريجستر دو كوميرس. غادي ندوزو ان شاء الله في الفيديو الجاي لهاد التروازيام اوبليغاسيون ديال الكوميرسون اللي هي لا توني ديال الكونطابيليتي. عنده لوفرتور، خاصو يدير لوفرتور d'un compte auprès d'un établissement bancaire ou le centre de chèques postaux. وكاين هاد l'obligation comptable وكاينه l'immatriculation ديال au registre de commerce وكاين l'obligation de respecter les règles de concurrence loyale et libre وكاينين d'autres obligations fiscales et sociales. غادي نحبسو الفيديو ان شاء الله في هاد النقطة. كنتمنى تكونوا فهمتوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.